اقوى، لك اقوى بابا، اقوى. هي ايد لو منقله. لا صاير تجاوب لي قشمر. لعب الثاني. ادعك حيل ادعك. اي. اقول لك مهند. ها. تروح على حجية عجة. اي. تعرفها؟ لا. لك حجية عجة بالبوتاز ايش بيه؟ اي حد. منو كان يشد لكم بوتاز يا ولد؟ عرفتها استاذ. تقول له يسلم عليك استاذي صباح. اي. صار عنده سوفان بالدشاري، قصدي برجليه. صح. خل تعطيك دهن مال رجلين. صح. زين؟ صح. بالعجل. اي. طير على كيفك برجلي، على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك، لك لا ما عمره صار رقبتك، لك على كيفك. السلام عليكم. هلا. هلا ابو وين؟ وين لك انت ما تشوف؟ رجلي لو كنتور. مو حالك خربطتني، خربطت يا ابو نور. خير؟ ماكو شيء. اقول لك. قول. انت تفتهم باعراض عرق النساء؟ يعني انا شفت مرة واحد يمشي مثل ابو الجنين، قلت لهم ايش بيه؟ قالوا لي عرق النساء. يعني هم راسه يوجعه ورجليه بيها سوفان، يعني نفس الاعراض؟ حلو. من هيك يسموني صباح ابو الجنيب. اقول لك. قول. يقولون لك واحد بقضاء المدائن ايده خفيفة ما شاء الله، طب عرب، بس يدبج دبجتين على ظهرك تتوفى، قصدي تصير شباب. يا ريت ابو النور. هاي هم حشرت روحك بيها، انت ايش جابك على الشباب يا ويل؟